لو سمحت يا عم، ممكن الم البطيخ الباص ده؟ خد يا اللي انت عاوزه. انتوا بتاكلوا الطيور ولا عندكم بط وخرفان؟ لو عندك خرفان وكلام من ده بعدي عليا اجيب لك بطيخ، عندي بطيخ كتير مكسر. لا، ده لينا. لكم يعني بتاكلوها بتلميه؟ لا، لينا احنا بناكل. انتوا بتاكلوه انتم؟ اه، بتاكلوا ايه؟ بناكل البطيخ ده. ده مليان رمل يا حبيبي. ما احنا بنغسله وبناكله. تغسلوه وبتاكله؟ اه. انت اسمك ايه؟ انا اسمي نور. انت منين يا نور؟ انا من الجلاء. انت عندك كام سنه؟ عندي 12. امال باباك فين ومامتك فين؟ انا قاعد مع مامتي وبابا متوفي. معاك اخوات؟ وحداني. مامتك مش شغاله؟ مامتي بتشتغل بس على قدها. وانت مفيش دخل مساعدكم زياده ولا حاجه؟ لا. طب ما تقول لي انا عاوز بطيخ اجيب لك اللي انت عاوزه. محروجه اقول